السلام عليكم، مرحبا بكم وصحة رمضانكم. اليوم حبطنا للشوارع العاصمة باش نديروا واحد التجربة اجتماعية مع المواطن الجزائري. اليوم راح ندوا للمواطن الجزائري un billet تاع 2000 دينار ونقولوا له صرف على اساس انها 200 دينار، ونقولوا له صرفها لنا ونشوفوا la réaction ديالو. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. تقطعش. صحيت. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. واش خصك يا اخو؟ راك ماشي ولا واش شباب؟ قطع يا اخو. يا اخو لا لا اخو. وينك راح خويا؟ السلام عليكم. سلام. يا اخو خصني برك صرف تاع 20000. تاع 20000 pas problème. نعم. Vous voulez traverser؟ Non، خصني برك la monnaie تاع 200 دينار. ما عنديش يا وليدي. خويا تقطع. يا اخو خصني برك صرف تاع 20000 باش نحكم الطاكسي. الصرف الصرف الصرف. تاع 20000 يا اخو الله يستر. صبر عندي غير عندي الصرف يا اخو. نجيب لك الصرف. الصرف تاع 20000 زوج 10000 clandestin يحبطني صحته هذا. ما عنديش لهنا يا اخو والله ما عندي. لا لا يا اخو عندي 20000 حبيت نصرفها برك زوج 10000 باش نخلص الطاكسي. وراه طاكسي. دوك خصني برك الصرف تاع 20000 الله يسترك باش نحكم الطاكسي. الصرف تاع 20000 زوج 10. السلام عليكم. تقطع. لا لا يا اخو الله يسترك عندي 20000 صرفها لي برك على هكاك. 200000 200000 اخو 200000 مش 20000. ماشي 20000 200000. اختي خصني برك الصرف تاع 20000 زوج 10000. قولي لي هذاك زوج 10000 برك. هذه 200 ماشي 20. 200 هذه ما تشي 20000 200000. مش 20000. صح عمي صح. 100000 100000. لا لا 10000 10000. هذه 200000. 20000 20000 ماشي 200000. كاع 20000. لا لا هذه 20000 عطيه قول له يعطيك زوج 10. 20000 هذه خويا ماشي 20000. 20000 20000. 200000 خو. عطى لي قال لي 20000. هذه 200000 200000 خويا لازم. عندك 200000 هذيك على بالك. لا 20000 ماشي 200000. لا في يدك. 200000 خو. تقطع اخي. لا لا عندي برك 20000 حبيت نصرفها. 200000 هذه 200000 ماشي 20000. لا لا 200000 هذه. نصرفها على زوج. اعطيني زوج 10000 الله يستر. 10000. خصني برك صرف تاع 20000. ما عنديش. زوج 10000 ما عندكش. عندك زوج تاع 10000. روح للكيوسك عندك 200000 في يدك billet 200000. واش راك تحوس؟ تحوس على الصرف ياك. هذه 20000. اي 200000 هذه زرقاء 200000. باش انا خصوني زوج 10000 باش نحكم clandestin. روح لا عليك روح لها روح لها. روح صاحبي روح باش ما معليش يا اخو صرفها صرفها لي. لك. وراه طاكسي نخلصها كاع. دوك يجي clandestin يا اخو. وراك رايح انت؟ انا نروح لسعيد تيجا. روح انت. معليش دوك يجيك عيطت له عيطت له يا اخو. حبيت تروح يصرف لك. معليش انا نستنى في clandestin عم بالي 20000. وتسنى clandestin انا ما يحبسكش clandestin. دوك يعرفني يعرفني عيطت له. عيطت له هذه 200000. هاك هاد الحوانت اللي هنا في زوج ما عندهمش. ما عندهم زوج 10000. هذه عبالك 200000 ماشي 10. لا لا 20000. 200000 هذه. قولوا 200000. هذيك 200000. روح روح يا مو صرف له. معليش يا اخو قول له معليش. دوك يصرف لك يا خو تروح له. هم يتحمونك رايح انت. اخو وين تروح؟ دوك يجي clandestin يديني للدار. clandestin وليد حمدي. مرة أخرى يا خو مرة أخرى شوف شي واحد كبير يوري شوف له شحال دراهم وشوف كان نطيح واحد وليد حرام نقول له 20000 يقول لك ايه 20000 يروح يصرفها يدي الصرف. هذيك انا نعطيك 10000. الله يحفظك يما معليش دوك يجي يديني دوك يجي. وين راك رايح؟ دوك يجي يديني يما بلا ما تعطيني يعطيك الصحة. 1000 خبي نعطيك 20000 يا اخو. الله يحفظك يا اخو. والله غير صح. والله الله يسترك. معليش يا اخو الله يسترك. معليش يا اخو الله يسترك. والله غير خبي. هذه 100 100 ياك. نعم. قلت 100000 100000 ديتي 200000 انت. مش 20000. 200000 خويا. ربي يسجيك خويا. يعطيك الصحة يا اخو. هاك 7000. معليش يما الله يسترك. عندي يما والله عندي. معليش يما كثر خيرك كثر خيرك. ما كاش صرف هاي خو. ما كاش صرف هذه 200000. معليش يا اخو الله يسترك. معليش يا اخو والله غير تديها حبيبي. الله يحفظك بربي. الله يحفظك والله حلفتك بربي. الله يحفظك. شوف حلفتك بالله. الله يحفظك. معليش بلا مزية بلا مزية. شوف معليش يا اخو خبيها هذه. معليش clandestin روح للدار ولا وينك رايح يا اخو. الله يستر. هاي اللي كان خويا يطلع بها normal من عندي هذه. الله يحفظك. والله غير من عندي. والله الله يحفظك، نخدم وكلش. يعطيك الصحة. دقيقة بك. أنا ماشي يا عمو. ياك أنا ماشي يا عمو. الله يحفظك. هاي لي كاميرا. هاي لي كاميرا. وهاي ليك واحدة أخرى. حنا des journalistes ورانا نديرو une expérience sociale. يا هاي لي كاينة كاميرا. وهاي لك la deuxième. نديرو واحد العفسة. كاميرا cachée. ياك. ما هي. كيما شفتوا مشاهدينا، malheureusement كاين ناس جازوا علينا قباله ما حبسوناش، معليش نعذروهم، بالك مشغولين، بالك خدامين، بالك عندهم انشغالات راهم لاتين بهم شدوهم. mais بصح شنو الحاجة اللي ça fait vraiment chaud chaud au cœur، c'est que la plupart تاع les Algériens حبسوا لك، وكل واحد حب يعاونك بالحاجة اللي يقدر عليها. اللي قال لي نوصلك قال لي نوصلك، اللي قطعني قطعني، اللي قال لي نديك نديك، وكاين même اللي قال لي نعطيك دراهم. هاد الحاجة تخليك تحس باللي كيما نقولوا مازال قلوب مؤمنة ومتماسكه بيناتهم. هذيك ما كانت غير تجربه تاع نهار اليوم، مازال نتلاقاو في تجارب واحدة اخرى وفي عدد جديد ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم سلام.